سلمى ترجع لينا، وعلى سلمى ترجع لينا. شكون حنا؟ ولاد الشعب. شنو بغينا؟ الكرامة. شكون حنا؟ ولاد الشعب. شنو بغينا؟ الكرامة. علاش جينا واحتجينا؟ علاش جينا واحتجينا؟ على سلمى ترجع لينا، على سلمى ترجع لينا. علاش جينا واحتجينا؟ علاش جينا واحتجينا؟ على سلمى ترجع لينا، على سلمى ترجع لينا. شكون حنا؟ ولاد الشعب. شنو بغينا؟ الصحي الاجتماعي. ولاد الشعب. شنو بغينا؟ الكرامة. الجريدة ديال الحياه. حقوقي دم في عروقي ولم أنسها ولو أعدموني. حقوقي حقوقي دم في عروقي ولن أنساها ولو أعدموني. ويا وزير خرج وبان، يا وزير خرج وبان، ويا وزير الصحة خرج وبان، يا وزير الصحة خرج وبان. ولا مواطن ماشي جبان، هذا مواطن ماشي جبان. ويا وزير الصحة خرج وبان، يا وزير الصحة خرج وبان. حنا مواطن ماشي دبان، يا مواطن ماشي دبان. ويا وزير الصحة خرج وبان، يا وزير الصحة خرج وبان. وحنا مواطن ماشي دبان، يا مواطن ماشي دبان. ويا وزير الصحة خرج وبان، يا وزير الصحة خرج وبان. وحنا مواطن ماشي دبان. عشرات الزيرو، الزيرو. نبل طالب هدية، طالب هدية. وباليد اليد اليد، وباليد اليد اليد. وأصوات عالية، وأصوات عالية. نرفع شارات الزيرو، نرفع شارات الزيرو. نبل طالب هدية، طالب هدية. هي كلمة واحدة، هي كلمة واحدة. هاد الصحة فاسدة، وهاد الصحة فاسدة. هي كلمة واحدة، هي كلمة واحدة. وهاد الصحة فاسدة. وهاد الصحة فاسدة. عينك شوف، شوف شوف بعينك شوف. والمرضى بالألوف، والمرضى بالألوف. والمرضى بالألوف، والمرضى بالألوف. شوف شوف بعينك شوف، شوف شوف بعينك شوف. والمرضى بالألوف. والمرضى بالألوف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، الأخوات، حنا اليوم هنايا في الفنيدق، في مدينة الفنيدق بالضبط، فين تخلقت هذه البنت، هذه بنتي سلمى الياسيني. فاليوم جينا نعملوا واحد الوقفة هنايا احتجاجية، وكنطالبوا من الجهات المختصة في هذا الشيء هذا ديال الصحة، ولا من طرف وزير الصحة، باش يكون شي تدخل عاجل، لأن هذا لا يعقل. هذا الشيء هذا اليوم 26 يوم والبنت باقا في السبيطار على حالها، مشلولة شلل تام، يعني الدماغ ديالها ميت ما خدامش. فهاد الناس هادو اللي عملوا هاد الجريمة هادي، فانا ما كنعتبرهاش لا خطا طبي لا حتى شي حاجه. انا كنعتبر هاد القضية اللي وقعت في بنتي سلمى الياسيني كنعتبرها جريمه. فالمفروض هاد الناس هادو كان خصهم يتدخلوا ويكون شي تحقيق في هاد النزيله هادي، لان هادشي هذا لا يعقل. حنا مغاربه، حنا مسلمين، هادشي هذا ما خصوش يكون. راه اليوم بنتي وغدا بنت هذا وغدا بنت واحد اخر. فالمفروض من هاد الناس هادو خصهم يتدخلوا ضروري. حنا كناشدوا وزير الصحة باش يكون شي تدخل عاجل وفوري، لان لا يعقل. راه يعني الصبر ديالنا الاخوان راه تقاضى، هذا هو اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العصبة المغربية للدفاع عن حقوق الإنسان فرع تطوان. المطلب ديالنا الأول والآخر هو وزير الصحة يخصص غير لجينة، واخا ما يكونش هو، غير لجينة تجي تشوف هاد البنيته اش عندها. دابا هادي شهر باش عملت العملية على الكراجم وهي مسكينة باقا كوما. خصنا نعرفوا الوضعية ديال البنيته فين واصلة. إذا كان عندها العلاج على برا يعطيوها لنا حنا كعصبة مغربية للدفاع عن حقوق الإنسان، حنا نتكلفوا بها ونخرجوها على برا. عملنا ندوة صحفية، عملنا وقفة في المضيق الفنيدق، دابا في المضيق، دابا في الفنيدق، ولا مستجيب وما كاينش اللي يتجاوب معنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم لبنى جابر، نائبة الكتابة الإقليمية ديال مضيق الفنيدق مارتيل، النائبة الأولى. اليوم الرسالة ديالنا كنوجهوها لوزير الصحة باش يشوف هذا الخطأ الطبي هذا اللي وقع لنا في الإقليم ديالنا بخصوص سلمى الياسيني. كنتمناو منه التدخل ديالو العاجل في هاد جوج دكاترة اللي عملوا لهاد البنيته هذه هاد l'opération وما نجحت لهاش. الا كان خطا طبي يخرج ويقول بانه خطا طبي. حتى الاب ديال هاد البنيته هذه علاش جينا ازرناه؟ لانه خاصنا هاد وزير الصحة كيقول لك بانه خاصني غير التقرير ديال العائلة ديالي باش نعرف شنو هو المشكل اللي عندها، المشكل الاساسي باش تقدر تبرد له هذه الحرقة ديالها. اذا اليوم كنوجهوا الرسالة ديالنا لوزير الصحة رشيد ايس طالب، كنقولوا له حسب هذه البنيته بنتك وحسبها بنيته ديالك هي اللي وقع لها هذا المشكل، وشوف شنو كنتي غادي دير للبنيته ديالك ديروا لهاد البنيته هذه. وشكرا.